إلى بيت همقداش أو إلى مدينة لكن إيليا. اعتماد هذه المخطوطات وحدها يعني جعل البعض من الباحثين والمدارس الاستشراقية يكلمنا عن مكة غير مكة، وبيكلمنا عن يعني شخصيات لم توجد، وبيكلمنا عن معاوية وقد اعتنق المسيحية. يعني وصل الأمر إلى صناعة تاريخ بديل تماما. يعني فكل ده استنادا إلى المخطوطات والوثائق ونفيا لتاريخ بني بالكامل على الذاكرة الشفوية وعلى الأحداث التي عاشها آلاف وراء آلاف من البشر في الجزيرة العربية والشام والعراق. نعم، أولا الباحثون في هذا المجال واجهوا إشكاليات كبيرة. أولا عدم ذكر مكة في أي من المصادر التاريخية القديمة، ما عدا يعني بعض الباحثين المسلمين يقولون بأن مكة مذكورة عند بطليموس الإسكندري، يعني في القرن الثاني الميلادي، على أساس أنه مكة كانت هي مكورابا. لكن الإشكالية أنه هو نفسه يعني بطليموس ذكر على أن مكورابا توجد في شمال أرابيا فيليكس، وبالتالي يعني على الحدود السعودية اليمنية حاليا، إذن بعيدة تقريبا ب700 كيلومتر عن مكة الحالية. لا توجد ذكر لمكة في أي مصادر بيزنطية ولا فارسية ولا حتى النقوش التي وجدت في منطقة اليمن أو في جنوب الجزيرة العربية، وهي نقوش سبائية تتحدث عن انتصارات أبرهة مثلا، أو عن انتصارات أخرى، لا تتحدث عن وجود مكة. فدائما هناك إشكالية كبرى، عدم وجود مدينة أو مكان مكة كمكان جغرافي إلى حدود القرن الثاني الهجري. وهذه إشكالية كبرى، على أننا لم نجد هناك قرى ومناطق بسيطة جدا وليس لها أي اعتبار ذكرها الرحالة والمؤرخون والتجار. لكن مثلا مدينة يثرب كانت موثقة ومعروفة، لكن مكة لم تكن موجودة. وهناك مجموعة من الباحثين خاصة الأنجلو ساكسونيين الكعبة سيدي الكريم كانت هناك عدة كعبات في العصر ما يسمى بالعصر الجاهلي. فكانت أكثر الدكتور جواد علي في مفصله في تاريخ العرب قبل الإسلام يتحدث عن هذه أو عن مجموعة من هذه الكعبات أنها كانت موجودة في الجزيرة العربية. وهذه الكعبات كانت مراكز دينية تختلف بحسب الديانات وبحسب المذاهب، كعبة مثلا كعبة الطائف أو كعبة اليمن صنعاء اللي هي كنيسة القليس أو جليسيا التي بناها أبرهة، أو نجران كعبة نجران، وهي عبارة عن كنيسة كذلك التي وقعت فيها محرقة أولئك المسيحيين من أتباع المذهب مار يعقوب البردعي، يعني كانوا يعاقبة في تلك المنطقة، وكانت الحادثة المذكورة في القرآن. أستاذ محمد، هؤلاء الباحثون نعم، وهي مذكورة. ماذا يقولون عن نبي الإسلام؟ يعني وهم يتحدثون عن غياب وتوثيق لمكة نفسها. كيف ينظر هؤلاء من المخطوطات التي حصلوا عليها أو الآثار التي يعني تحققوا منها؟ كيف يعني يروا أو يرون نبي الإسلام؟ نعم، هناك 3 مدارس أستاذي العزيز في هذا الموضوع عن شخصية الرسول محمد. أنها لو أخذنا على سبيل المثال مجموعة إنارة الألمانية التي أنا يعني كعضو فيها،
في البدايات الأبحاث كانت تعتقد على أن محمد كشخصية غير تاريخية نظرا لعدة أسباب، ولكن هناك في المقابل من يعتقد بوجود شخصية الرسول، وأنا من بينهم أعتقد بوجود محمد، لأنه ذكر في بعض المخطوطات. هذه المخطوطات التي تحدثت عنها تحدثت عن وجود كسيبيوس، تحدث عن وجود محمد بالتاء يعني كمحمد، لكن الشخصية محمد في الإسلام يعني هي شخصية أسطورية، لكن محمد كقائد عربي وله نظرة دينية وعقائدية في مسألة رجوع الأرض الموعودة لأصحابها، وهم أبناء النبي إبراهيم الخليل كالإسماعيليين أو أحفاد إسماعيل، وكذلك أحفاد إسحاق لهم بني إسرائيل. فهو يعتقد بحسب التوراة، خاصة في سفر التكوين الإصحاح 15 يتحدث عن هذا الإرث، لأن إبراهيم الخليل جاء من مدينة أور كلدان بمنطقة العراق، وذهب واستوطن في الأراضي اللي هي فلسطين حاليا. فعاش في إحدى المدارس ولم يصل هكذا ترى إحدى المدارس النبي محمد تقول بعدم وجود محمد، لكن عندنا توثيق أن محمد كقائد كشخصية كان موجودا، وهو من قاد هذه ما تسمى بالفتوحات أو هذه الحروب ضد البيزنطيين. فهو لا شك أنه كان شخصية حقيقية، لكن الرواية الإسلامية هي التي صنعت لنا الرسول الذي نعرفه الآن في العقيدة أسأل عن المدارس الأخرى ما وجدناه. هناك مدارس أخرى وهي مدارس لا تعبأ بالبحث العلمي الدقيق، لأنها دخول في دهاليز ودخول في متاعب كبرى، وكأنك تبحث عن إبرة داخل كومة قش، إشكالية كبرى. فهناك مجموعة من الباحثين يعتقدون بأن شخصية محمد المذكورة في الموروث الإسلامي هي شخصية حقيقية، ولا يتعبون ويبحثون في تلك المخطوطات وتلك العملات، فهم فقط يمشون في ركب الفكر الإسلامي نظرا للتقديمات والهبات السخية التي تأتيهم من بلدان الخليج، خاصة الأمراء. محمد يقدمون لهم إعانات كبرى. ألا تعتقد أنه أنصار المدرسة الأولى لا يحصلون على تمويل أيضا وهبات من جهات تدعم أبحاثهم وتمنحهم يعني منحا وهبات؟ بالعكس، فنحن نجد أن كل المدارس التي عارضت الفكر الإسلامي كلها يعني واجهت مشاكل كبرى، خاصة من الناحية المادية. فنجد على سبيل المثال معهد إنارة الألماني لا يتقاضى مليم واحد من الدولة الألمانية، سواء من وزارة الثقافة أو وزارة التعليم أو البحث العلمي، فلا تقدم لهم أي دعم بالمرة. من أين يمول؟ أبحاثهم كلها تعتمد على المدخول الذاتي. عندهم مشكلة، يعني أنه مثلا تقام كل سنة أو سنتين تجميع الأبحاث العلمية خلال هذه السنة أو سنتين، ثم تنشر في مجلد. معهد إنارة استطاع من سنة 2007 إلى اليوم أن ينشر 10 مجلدات، ومن خلال بيع
هذه المجلدات يستطيعون مسايرة هل تم ترجمة هذه المجلدات للغة العربية؟ هذه الأبحاث للأسف لم تترجم بعد، وإن معظم هذه الأبحاث باللغة الألمانية والإنجليزية، ونتمنى أن تترجم للغة العربية حتى يستطيع القارئ العربي والمسلم أن يبحث فيها وأن يدقق وأن ينظر إلى هذه المصادر، هل هي مصادر فعلا مصادر علمية وأن يفندها وأن يناقشها وأن ينقضها وأن يصنع حوارا ذهنيا كبيرا بينه وبينها. أشكرك جدا أستاذ محمد المسيح باحثنا الكبير.